تخيل تصحى الصبح تلاقي نص فلوسك وثروتك فقدت نص قيمتها وبدون ما تحس، والسبب عملية نصب دولية نفذتها أمريكا على شعوب العالم كله. في الوقت اللي انت بتشوف فيه الفيديو ده، الإدارة الأمريكية بتخطط في صمت للعبة كبيرة هدفها ثروتك، والهدف الأساسي منها هو تصفير الديون الأمريكية اللي وصلت لمرحلة غير مسبوقة تاريخيا، واللي بدل ما تشيلها هي لا هتشيلها للعالم كله. أمريكا بتعمل محاولة أخيرة عشان تتجنب مصير الإمبراطوريات اللي انهارت قبل كده بسبب ديونها. طب ازاي هيعملوا ده؟ وايه علاقة العملات الإلكترونية بالموضوع؟ وازاي هيستخدموا العملات دي علشان يخلوا العالم كله يحاسب على فاتورتهم؟ عايز تعرف؟ هقول لك، بس قبل ما اقول لك ما تنساش تتأكد انك عامل لي فولو وسبسكرايب على اليوتيوب علشان دايما هتلاقي الخلاصة هنا مع اسلام عمر. يلا بينا. شوف يا سيدي، الحكاية بدأت في بداية شهر سبتمبر اللي فات ده، في قلب مؤتمر الشرق الاقتصادي اللي تمت إقامته في مدينة فلاديفوستوك في شرق روسيا. في واحدة من جلسات المؤتمر ده، واحد من أقرب مستشاري بوتين الاقتصاديين اسمه أنتون كوبياكوف قال تصريح غريب وغير مفهوم أثار فضول وقلق الاقتصاديين والمؤسسات المالية والسياسية في كل حتة في العالم. قال لك ببساطة إن الولايات المتحدة الأمريكية بتجهز خطة لتحويل ديونها الضخمة لسحابة من العملات الرقمية تمهيدا لخفض قيمتها أو تصفيرها سرا، وعمل إعادة ضبط المصنع للنظام المالي العالمي كله علشان تشيل باقي العالم شيلتها وتخرج هي من الأزمة من غير ما تدفع ولا مليم. الكلام ده وانت بتسمعه دلوقتي ممكن يبان لك إنه نظرية مؤامرة مش أكتر، وإنه مفيش عليه أي دليل، بس اللي يذهلك بقى إنك لو رجعت بالزمن كام سنة لورا هتلاقي إن الموضوع مش خيال ولا نظرية مؤامرة ولا حاجة، ولكن على العكس تماما. الخطة دي سبق وطرحها شخص مش عادي إطلاقا في أوساط مجتمع الاقتصاديين ومؤسسات المال الأمريكية. طب الشخص ده مين؟ مايكل سايلور، الملياردير الأمريكي المعروف ومؤسس شركة مايكرو استراتيجي المتخصصة في تطوير برمجيات الأعمال والسوفت وير وخدمات الحوسبة السحابية. الراجل ده يعتبر واحد من أكبر المليارديرات الأمريكيين وأكبرهم على الإطلاق استثمارا في شراء عملات البيتكوين، وشركته لوحدها بتمتلك حاليا حسب التقارير الاقتصادية حوالي 628.791 بيتكوين بقيمة إجمالية تساوي أكتر من 71 مليار دولار. طب عمل إيه بقى الراجل ده وإيه علاقته بالموضوع؟ سايلور في نهاية سنة 2024 وتحديدا أثناء تسجيل صحفي عمله في شهر ديسمبر اللي فات، نصح الرئيس ترامب والولايات المتحدة الأمريكية كلها عموما بأنهم يبيعوا كل الذهب الأمريكي ويشتروا بداله عملات البيتكوين المشفرة. ومش كده وبس، ده نصح إريك ترامب ابن دونالد ترامب في لقاء تاني في يناير 2025 إنهم يبيعوا أو يرهنوا المنتجع المشهور بتاعهم ويشتروا بثمنه بيتكوين. طب إيه يا عم سايلور النصيحة الغريبة دي؟ وليه أمريكا تعمل كده أصلا؟ سايلور بيقول لك إن أمريكا لما تبيع الذهب بتاعها كله اللي هو حاليا يقدر ب 8.133.5 طن تقريبا، فهم هنا هيقدروا يشتروا حوالي 5 مليون عملة بيتكوين، وبكده هم هيضمنوا السيطرة المباشرة على معظم الشبكة العالمية للعملات الرقمية المشفرة، وهيحولوا البيتكوين إلى أحد الأصول الاستراتيجية الرئيسية للولايات المتحدة الأمريكية. طب برضو ما فهمناش ليه أمريكا تعمل كده أصلا وتتخلى عن أحد الأصول الأساسية المضمونة زي الذهب علشان تشتري بيها بيتكوين؟ السبب هنا لما تفهمه وتستوعبه هتلاقي قلبك اتقبض. سايلور بيقول لك إن تنفيذ التوجه ده هيخلي قيمة الذهب التاريخية يتخسف بيها الأرض وهتبقى ما تسواش حاجة غير شوية دولارات، لكن البيتكوين لما يزيد الاستثمار واعتماد أمريكا عليه قيمته هتعلى جدا، لدرجة إن إجمالي قيمة العملات اللي هتمتلكها أمريكا منه هتوصل حسب تقديراته لحوالي 100 تريليون دولار. وبكده هتبقى أمريكا عملت حاجة بسيطة ولكنها كارثية، هتبقى ضمنت إنها دمرت قيمة الذهب اللي بتمتلكه الدول المعادية ليها اللي هم مين؟ الصين وروسيا، وبكده هتدمر اقتصادهم كلهم وتخليهم يواجهوا انهيار مالي غير مسبوق. وفي المقابل هتبقى كده أمريكا اتحكمت خلاص في احتياطي العالم المستقبلي من راس المال والثروة اللي هي هتبقى كلها معتمدة على العملات الإلكترونية المشفرة، وبكده تقدر أمريكا تتحكم في قيمة الديون بتاعتها بسبب تحكمها في قيمة البيتكوين، وتقدر كمان تخفض قيمة الديون اللي عليها وتسددها كلها وتخلي العالم كله يتدبس في ديونها
بدل ما هي اللي تنهار. طب هتقولي بقى، هو الكلام ده منطقي اصلا؟ وهل ممكن يحصل فعلا؟ الجواب الصادم هو ايوه، ممكن يحصل، واصلا بيحصل دلوقتي. وامريكا بالفعل واخده اتجاه لتخفيض قيمه ديونها بشكل وهمي وسري، ومحدش واخد باله منه غير المؤسسات الاقتصاديه الكبيره. بس استنى خد بالك، الطريقه اللي بتستعملها امريكا حاليا مش هي نفس الطريقه اللي قال عليها سايلور. يعني امريكا مش هتبيع الذهب والكلام ده. طب الموضوع هيحصل ازاي؟ الاجابه البسيطه انه هيحصل عن طريق العملات الالكترونيه المستقره. بس الاول عشان تفهم القصه بشكل صحيح وببساطه شديده، لازم الاول احكي لك يعني ايه تخفيض قيمه الديون. تخفيض الديون ده مش معناه ان امريكا هتلغي جزء من ديونها ومش هتدفع اللي عليها، لا خالص. المعنى الحقيقي للكلمه دي هي ان امريكا هتخفض القيمه الحقيقيه للفلوس اللي هتدفعها عن طريق حاجه اسمها التضخم. طب يعني ايه التضخم ده؟ بص يا سيدي، اعتبر كده ان كل ثروه العالم عباره عن ورقه ب$100. انا بقى كامريكا جيت واستلفت ال$100 من كل الدول التانيه بحجه اني بحميهم، وشغلتها عندي وربطتها باقتصادي علشان ادور عجله التنميه عندي واتحكم في اقتصاد الدول التانية، واصرف على جيوشي والمصانع بتاعتي ومراكز الابحاث، وابقى الدولة الاكبر في العالم. وفي يوم من الايام بقى لما انت تيجي وتطلب مني ارجع لك ال$100، بدل ما ارجع لك نفس ال100 وفل سنة، لا انا عندي قوة خارقة. القوة دي هي اني بتحكم في العملة الاحتياطية للعالم بحجة ان ثروة العالم كله مربوط بعملتي وبالاقتصاد بتاعنا. فبدل بقى ما ارجع لك ال$100، لا هعمل حاجة تانية، هقوم طابع ورقة جديدة ب$100 برضو من الهوا كده، وهدي لك ال$100 الجديد، واخلي معايا انا بقى ال$100 الاولانية. كده بقى تفتكر ايه اللي حصل في اقتصاد العالم؟ اللي حصل هو ان بقى في $200 بيطاردوا نفس كمية السلع والمنتجات الموجودة في العالم، واللي هي لسه زي ما هي ثابتة وما زادتش. اللي زاد بس هو عدد الدولارات نفسه، فبالتالي سعر كل حاجة هيغلى. وده مش عشان الحاجة نفسها قيمتها زادت، لا، ده علشان عدد الدولارات اللي مع الناس هو اللي زاد، وبالتالي قيمتها الفعلية قلت. هو ده بقى التضخم. انا لما رجعت لك $100 تانية غير الاولانية، طبعتها من الهوا حرفيا، فانا كده يعتبر زودت كمية الفلوس وقللت قيمتها، وبالتالي ال$100 دي ما بقتش تشتري نفس كمية الحاجات اللي كانت بتشتريها الاول، لا دي بقت تشتري 50% بس من اللي كانت بتشتريه قبل كده. وبكده ابقى انا خفضت قيمة الدين اللي عليا وسددت ما يعادل نص الدين بس، وصفرت النص الباقي. فهمتوا بقى اللعبة جاية منين؟ طيب دلوقتي فهمنا ازاي ممكن امريكا تخفض قيمة ديونها عن طريق التضخم. ايه بقى دور العملات الرقمية المستقرة في اللعبة اللي بيخططوا لها دي؟ شوف يا سيدي، العملات الرقمية المستقرة اللي هي زي الدولار الامريكي الرقمي اللي هو USDC او USDT هتسمح لامريكا انها توسع اللعبة دي بره حدودها. طب ازاي وايه السبب؟ علشان العملات دي رغم انها عملات رقمية وهمية، الا انها مربوطة بشكل حقيقي بسندات الخزانة الامريكية. يعني بكل بساطة قصاد كل دولار رقمي موجود، امريكا محتفظة بسندات خزانة ليها تكافئ قيمته او سعره. وبالشكل ده فاي دولار رقمي انت بتمتلكه او بتشتريه، فانت بالشكل ده هتبقى حامل لسندات دين امريكيه حتى لو بشكل غير مباشر. والكلام ده معناه ايه؟ معناه انه اي شخص بيستخدم عمله زي دي وهو بيساعد بشكل غير مباشر في تمويل ديون امريكا. فانا بقى كاداره امريكيه لو جيت وزودت في اي وقت التضخم من خلال اني طبعت الدولارات زياده او باي وسيله تانية، فالخساره في قيمه الفلوس المره دي مش هتعود بس على المواطن الامريكي اللي بيستعمل العمله المطبوعه اللي جوه البلد، لا، الخساره المره دي هيتم تصديرها للعالم كله عن طريق العملات المستقره دي. وده لان قوتها الشرائيه هتقل هي كمان لانها مربوطه بالدولار برضه. يعني من الاخر كده التضخم ده هيبقى زي ضريبه مشتركه بيدفعها كل اللي معاه العملات دي من ثروتهم. طب ليه العالم كله خايف من الموضوع ده؟ لان الدول الكبيره فاكره اللي حصل في 1971 لما الرئيس نيكسون فك ارتباط الدولار بالذهب فجاه ونصب على العالم كله في ثروتهم من الذهب اللي كانت مخزناه امريكا عندها، وقال لهم ملكوش عندي حاجه. والحدث ده معروف تاريخيا باسم صدمه نيكسون. النهارده مفيش اي ضمانه تمنع امريكا انها تعمل نفس الحركه دي تاني، بس المره دي مع العملات المستقره، علشان امريكا كده كده من عادتها انها بتغير قواعد اللعبه وقت ما بتحب، ما بيفرقش معاها حد. وعلشان كده فالدول الكبيره دلوقتي كلها متجهه لشراء الذهب بكميات ضخمه جدا، علشان عايزين ينفدوا بجلدهم من المصيدة اللي بتخطط لها امريكا دلوقتي. ومن ضمنهم بالمناسبة مصر اللي هي حاليا بتشتري ذهب بكميات رهيبة. وبحسب اخر احصائية
فالبنك المركزي المصري اشترى 18.1 ألف أونصة ذهب في شهر فبراير اللي فات، وقبلها اشترى 16.4 ألف أونصة ذهب في شهر يناير 2025. وبكده أصبح رصيد الذهب لدى البنك المركزي المصري هو حوالي 4.11 مليون أونصة ذهب بنهاية شهر فبراير 2025. وكل شهر تقريبا البلد بتشتري ذهب وبتخزنه، بس الموضوع مش بيتم الإعلان عنه في الإعلام الرسمي للدولة. المهم بقى إن الهدف اللي بتسعى ليه الدول اللي بتشتري الذهب دلوقتي، واللي هم كلهم غالبا من ضمن تحالف البريكس، هو إنهم يأسسوا لنظام مالي موازي يكون معتمد على الذهب بدل العملات الرقمية المشفرة. وهو ده بالظبط اللي بتشتغل عليه الصين دلوقتي بطريقة مذهلة وهتبهرك لما تفهمها وتستوعب هي بتعمل ايه في العالم وانت مش واخد بالك. هحكي لك بقى الموضوع ده كله في الجزء الثاني، وما تنساش تكتب في التعليقات تحيا مصر، والله انصر العرب وانصر فلسطين، تحيا مصر، وسلام عليكم.